سالو لي زامي، جيسبر كو راكم بخير وعلى خير وفي افضل حال. هاد لا فيديو هي مشترياتي من تركيا، اشنو شريت من مدينه اسطنبول وكذلك شي حاجات صغار اللي خديتهم من مدينه بورصه. للاسف ما عنديش داكشي اللي شريت للعائله والاصدقاء. بغيت نوريكم واحد العدسات اللي وصلوني من لا مارك فيس لوكس. هاد لا مارك هادي اللي ممكن تلقاو عنده عدسات طبيه، ممكن تلقاهم عند جميع لي زوبتيسيان. اي اوبتيسيان غتمشي عنده في مدينتك وقريب منك غتلقى عنده هاد العدسات. وهاد هاد انهم مصرحين من طرف وزاره الصحه، يعني ما عندك مناش تخاف. كيوصل معاهم هاد الكتيب هذا اللي فيه جميع لي ريفيرونس ديال هاد العدسات، وهنايا كاتبين الطريقه ديال الاستعمال. انايا كيف ما الناس اللي متبعيني في الانستغرام، غنخلي لكم الانستغرام ديالي هنا. جربت عدسات في لافونت بريفي ديال بيك شوب، وتقريبا ساعه دازت باش تركب لي السيده العدسات، يعني هي اللي غتركب لي ماشي انا اللي غنركبهم من راسي. فكان صعيب انني نديرهم المره الاولى، سورتو انني انا عيني تدمع بزاف، فلذلك بغيت نجرب هادو، ولكن خفت ندير شي حاجه غلط ونخسرهم، سورتو انهم ديال الشوف، يعني غادي نشوف بهم، ما بغيتش ندير شي كارثه ونخسرهم. قلت حتى يركبهم لي شي حد المره الاولى ونتعلم نبراتيكي اكثر، عاده نجربهم من راسي. المده ديالهم 6 شهور. تيجي معاهم هاد الماء ديالهم في هاد البواطه هادي. هما تيجيو في هاد البواطه بحال هكا بيان سور. نوريك كيفاش كيجيو من الداخل. ما ديوهاش في الطفاري راهم حالتهم كيجيو على هاد الشكل. انا خديت كلير جراي، ومعاهم هذيك لا بتيت البواط اللي كيداروا فيها العدسات. فهذا ما كان فوا غادي نجربهم ونديرهم. غنحط فوتو في انستغرام، ما تنساوش تتبعوني. غادي نخلي لكم لو كونط في لا بار دانفو. ونبداو دابا اشنو جبت معايا من تركيا. اول حاجه شريت في تركيا، اول اشا ليا كانت مكياج كانت من هاد واتسونز. هاد المحل هذا خاص، هو ستور خاص بالمكياج، جامعين فيه بزاف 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 ديال لي مارك متنوعه، رخيصه غاليه. ميك اب ريفوليسيون اللي انا شريت منها لو فون دو تان ستيك، هذا شريته ب 37 ليره. راني وريته لكم في لا فيديو ديال الجوله ديال النهار الاولاني في تركيا، غنخلي لكم حتى هو لا فيديو في لا بار دانفو. هذا شريته ب 37 ليره، يعني تقريبا 65 درهم. لا كوفرونس ديالته واعره. خديت انا لا تانت اف 7، ها هي راني استعملته كيف ما تشوفوا، ولكن جاني شويه بيض عليا، كان خصني ناخذ تانت غامقه شويه. ودابا غادي نبدا بالحوايج. المهم الحاجه اللي غنكون لبستها غادي نحطها لكم في هاد الجهه هادي باش تشوفوا كيفاش جاتني. اول حاجه غادي نوريها لكم هو من كود كور، واحد لي بوط اللي خديتهم هكا دايرين واعرين واعرين واعرين. خديتهم من واحد لا مارك سميتها كابون. خديت من عندهم هاد لي بوط، هادو لي بوط اللي لبستهم من نهار جيت من تركيا وغنلبس فيهم، ولبستهم في السهره ديال البوسفور. غادي نخلي لكم لا فوتو هنا. لبستهم في راس العام، واعرين بزاف، عرفتي مريحين. الطارون ديالهم ماشي متعب ابدا. المهم هاد لي بوط الواعرين في الباج خديتهم ب 100 ليره. 100 ليره يعني تقريبا 180 درهم بحال هكاك. حاجه اخرى كتشوفوني كنصور فيها في الانستغرام هي هاد الزريبيه هادي، واحد الزريبيه صغيره هكا، نحلها لكم مزيان. داير ليها ب 8 ليره، 8 ليره تقريبا 16 درهم. حاجه اخرى غنوريكم هما هاد لي كاب رائعين وسخان. خديت جوج، خديت واحد في الباج وواحد في النوار والغري. ها همايا هادو خديتو ب 20 ليره الواحد، يعني واحد 37 درهم الواحد. كبار كبار ديال بصح. هذا دابا راه على جوج، ونفس الشيء هذا بجوجهم لبستهم في تركيا. هذا لبستو نهار مشيت للبورصه وكانت الثلج، وهذا لبستو في السهره ديال البوسفور نيت. سخان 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 بزاف.
باغ كونطخ كيطلق الخماله، طلق لي الخماله في المونطو. نسيت المونطو ما جبتوش ما هزيتوش معايا. راه غنوريكم الباليزه بعدا كيفاش عامره، كلها عامره. هاد الباليزه على فكره شريتها من تماك، شريتها ب70 ليره، هي تقريبا واحد 120 درهم 110 دراهم بحال هكاك. قلت لكم لو مونطو غنخلي لكم لا فوتو هنايا، لبستو بزاف د المرات. هذاك المونطو خديته حتى هو خديته بشي 300 درهم. رائع حتى هو، صدق واعر وسخون والستين ديالو جميل. حاجه اخرى بالنسبه للمحجبات وانا هاد الحاجه نفعتني بزاف، هو هاد البونيه اللي فيها هاد اللعيبات من هنا اللور. نوريكم هكا باش كيعطيو هذاك لو فوليوم للشعر من هنايا، وتتربط من اللور. هذه من نهار شريتها في تركيا، شريتها في بورصه. هذه من الحاجات اللي شريت في مدينه بورصه. من نهار شريتها وانا تندير فيها. هذه خديتها ب10 ليرات، يعني 18 درهم 19 درهم تقريبا، من بورصانيت من لو كولمار. هذا محل خاص غير بالانتاج ديال مدينه بورصه. غتشوفوا في الفلوق اللي غنلوح من بعد هاد لا فيديو، حيت حاولت نعطل الفلوق ديال مدينه بورصه. من كولمار خديت واحد لا جوب اللي مانيفيك، واحد لا جوب في الغري فرونسي، كتجي بحال هكا، وكتجي المارك لا طاي بواحد الطريقه ماشي فولغار، والخامه ديالتها هاد لا ماتيير باش مصايبه زوينه بزاف، ما تتكمش، ما تديرش ناتف او لا تتخسر. راه حتى هي لبستها، خلي لكم لا فوتو هنايا. هذه باغ كونط خديتها ب70 ليره، يعني تقريبا 110 دراهم هكاك، من لا مارك رودي جينز. هاد لا مارك هادي اللي كانوا دايرين واحد العرض زوين بزاف. دايرين انت تشري حاجه تاخذ ثانيه اللي بحالها او اللي في نفس ثمنها فابور. هاد المحل هذا خديت منه جوج د الحاجات او لا حاجه والثانيه فابور، وخديت منها لي شال، وخديت منها شي حاجات ديال سوفونير العائله. اشنو خديت نوريكم دابا. هذا هو الساشي. خديت هاد لي او اللي هما سبور وطوال تيجيو حد الشوفيه، كنشوفهم بزاف البنات في انستغرام، وخلاص البنات التركيات كيلبسوهم بزاف، تيجيو بالقب وفيهم هاد الغوبون هكا، وطوال فيهم الجيوب من الوسط طويله، وفيها من التحت هاد اللعيب بحال هكا، ومن اليدين مشدوده بحال هكا. هادي في الخزي، وخديت بحالها خديتها في النوار. هادي خديتهم بزوج ب 59 ليره فاصله 99، يعني 60 ليره. 60 ليره يعني واحد 110 دراهم. وعاد فكرت 70 ليره راه ماشي هي 110 درهم، 70 ليره تقول واحد 130 درهم 125 درهم بحال هكاك. من غراتيس، هذاك لو ستور حتى هو ديال المكياج اللي معروف ومشهور تماك في تركيا. انا ما خديتش بزاف د الحاجات حيت ما خاصنيش بزاف د الحاجات الصراحه. خديت جوج حاجات، خديت بروم ديال الفاني من لا مارك بي بيوتي، وخديت فاراجو بلوش من هاد لا مارك هذه اللي هي تركيه 100%. هادو بزوجهم. البغيم خديتها ب7 ليرات، والفاراجو خديتو ب26 ليره، يعني 7 ليرات يعني واحد 14 درهم تقريبا البغيم، او لا 14 ولا 13 درهم. والفاراجو بواحد 55 60 درهم تقريبا. مشيت لديفاكتو جوج المرات. التقسيم خديت من عندها هاد تريكو، هذا اللي جا كيجي حد لي كويس، ما طويلش بزاف ولكن اوفر سايز. خديته في 3 اكس ال. هذا خديته ب60 ليره، سخون والماتيير ديالته زوينه واللون ديالو زوين، كلشي فيه زوين. وخديت حاجه اخرى، هو هاد الجاكيت هادي اللي هي في الزرق، وعندها هاد اللعيبه بحال هكا كتجي هكا في النوار وبالسميطه ديالها.
وهذه خديتها سولد كانت ب 129 ليره وخديتها ب 80 ليره. 80 ليره يعني واحد 160 درهم تقريبا ولا 150 درهم هكاك. ديفاكتو نيت، ديفاكتو وحده اخرى خديت من عندهم جوج د الحاجات. خديت هاد التريكو هذا هكا جاي طويل بحال هكا وفي الباج سخون وزويون. هذا خديته في لاطاي دوبل اكس ال. وتريكو اخر هذا تريكو سامبل في البغي. هذا بغيت نلبسو مع سميطه ومونطو من الفوق غادي يجي واعر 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 كما تشوفوا سامبل وطويل. هذا خديته ب 50 ليره، 50 ليره واحد 90 درهم ولا 95 درهم. وهذا ب 60 ليره من السي وايكيكي. السي وايكيكي حتى هي مشيت لها وخديت منها بزاف، واللي كان متبعني في ستوريات في انستغرام شافني شحال من مره مشيت للسي وايكيكي. اول حاجه خديت هو هاد لو بونطالون جين. صراحه هو اخر حاجه خديت ماشي اول حاجه خديت، ولكن هو الاول اللي كنوريكم. هاد البونطالون جين هذا سامبل وفيه هاد لابوند من هنا من الجناب في الباج. هذا لبستو معها الصباط اللي وريت لكم او لي بوط اللي وريت لكم في البدايه. هذا بعدا الاستيك هانتوما تشوفوا وسخون ماشي بارد، واخا الجين ديالو خفيف ولكن سخون. هذا خديتو جو كخوا بشي 70 ليره. 70 ليره هذيك 130 درهم، شي حاجه مزيانه وبزاف. هاد البارفان شريته من كوطون هو، وهذاك المونطو اللي قلت لكم قبيله اللي ما جبتوش دابا. هذا البارفان هذا شريته ب كما تشوفوا 30 ليره. هذا كان بروموسيون صراحه. ومن رودي جينز وقيصريه خديت شالات. عندي هنا 5 ديال لي شال اللي خديت، وخديت شي وحدين العائله. ها هما هنا هاد لي دو هادو. هذا اللي بحال خزي بحال ما عرفتش بحال كري واحد لا كولور زوينه. ها هو فيه من الجناب هكا من التحت هاد التي ديتاي هو. وهذا في الزرق الميم شوز. هادو خديتهم 7 ليره ونص يعني بجوجهم ب 15 ليره يعني بجوجهم بواحد 30 درهم ما كاملاش. ومن رودي جينز حتى هما لا بجوجهم ب 15 ليره. كانوا دايرين واحد ب 15 ولكن مع البروموسيون خديت انا هذا واحد في الباج واحد في بلانكاسي واحد في المارون باج. هادو حتى هما نفس الشيء من التحت. وخديت هذا في واحد الماتيغ واحده اخرى. هذا خديته مع واحد اخر عطيته لخالتي، فعندي هنا 3 يعني 7 ليرات ونص للواحد. من السي وايكيكي فين شريت هذاك السروال. شريت هاد التقيشرات هادو فيه 4. هادو دايرين ب10 ديال الليرات واعرين لا ماتيغ ديالهم زوينه. الثمن ديالهم ماشي زوين واعر 11 ليره. الثمن ديالهم 11 ليره يعني 4 ديال التقاشر بحال قلتي شاريه الواحد ب5 دراهم ولا 4 دراهم ونص بحال هكا. سيوي كي خديت من زوج الحاجات. خديت هاد التريكو النوار اللي لبستو في راس العام. هذا بحال هكا بالكول مونتي وطويل وفيه هاد الجيوبه اللي فيهم هاد الفوغيغ فوسفورغ زوين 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 والله الا بوغوس. زوين. هاد التريكو سخون كان ب 80 ليره وخديته ب 60 ليره. كنت برودوي وسوان وداكشي مشيت لواحد بورصه نيت واحد الستور واحد محل المكياج بارفيومري ديال افون، ولكن عندهم بزاف ديال لي مارك وكانوا مخرجين واحد لو سولد ديال لي جيل دوش تاخذ 3 ب 10 ليرات. تخيل 3 ديال لي جيل دوش ب 19 درهم ولا 18 درهم. ها هما 3 واحد بالتوت البري ولا ما شنو هو التوت الاسود ولا ما شنو هو هذا الفرامبواز وهذا لورانج والورد. 3 ديال لي زاغون 3 ديال لي جيل دوش وريحتهم واعره.
عرفتي ريحته فنه. اخر حاجه هو اكثر حاجه كنت متحمسه ليها وما عرفتش شنو ضربني، حتى خديتها بوانتور كبر مني. هي واحد لي سبادغي، هادوك لي سبا اللي كبار. عرفتي كنت غنهبل ونتسطى ونحماق باش نشريها، ولقيتها في تركيا ب 100 ليره. غنوريها لكم. هاد لي سبا اللي هما تيجيو كبارين وفي هاد الستيل هذا. فاش قيستها حسيت بها جات قدي زعما مزيان، كنت مزروبه، كنا غنمشيو صافي خصنا نخرجوا من المول. فقيستها خشيت رجلي حسيتها قدي لبستها. جيت لهنا نهار غنبغي نلبسها كنحس بها رجلي تتلعب. كان خصني ناخذ 36، خديتها في 37. شاريها بالشوق، غنلقى لها حل وغنلبسها ما سوقيش. فوالا مع هاد التحفه الفنيه كنوصلت للنهايه ديال الاول ديالي في تركيا. بغيت نوريكم واحد الحاجه عاد شريتها من مروه من هنا في المغرب، دخلتها حتى هي فهمتي في لو اول. هو واحد لو جيلي اللي زوين عجبني بزاف، لقيتو في السولد. واحد لو جيلي هكا كيف تشوفوا هو محلول فيه هاد البتي ديتاي هكا من هنا. هذا خديته ب 149 درهم من مروه. وصلت لنهايه الفيديو، عرفتو طويل. عرفتي هادشي اللي نتوما تشوفوا دابا راني مونطيت لاقصى درجه ممكنه. كنتمنى ان هاد الفيديو يكون عجبكم ولي زاشا ديالي كاملين يكونوا عجبوكم. ما تنساوش حاجه مهمه، والدعم ديالكم راه هو سر نجاحي وسر استمراريتي. دعمكم هو كل شيء. ما تنساوش ديروا سبسكرايب وديروا جيم وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم والناس اللي عزيزين عليكم. كنبغيكم بزاف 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 بزاف، ومني لكم احلى تحيه. باي باي.